السلام عليكم، معكم محمد العربي صلاح الدين، plombier، مدينة الدار البيضاء. كنزاول هذه المهنة مده 32 سنه. كنستعمل grouet تقريبا واحد 15 عام هذه تقريبا باش بديت كنستعمل grouet، ملي بديت كنخدم راسي. و les produits تقريبا ديال grouet كاع كيعجبوني، منهم ال Bâti-Support، ال Wedge، ال Smart Box ومنتوجات اخرين. بالنسبة لل club واتساب اللي تلقى دابا الشركة ديال grouet، كنستافدوا منه في هذه المنتوجات الجداد، كنتعلموا منه في حوايج اخرين اللي جداد. تقريبا بحال كنريغلو thermostatique، كنريغلو بزاف د الحوايج. المهم فيه بزاف د الحوايج اللي كيستافد منهم الرصاص. النصيحة ديالي اللي كنصح الحريفيه الجداد اللي يلاه دخلوا لميدان الترصيص هو انهم يديروا les formations بزاف في الشركة ديال grouet، انها كدير formation ويتعلموا حويجات اللي جداد باش يكونوا من الاوائل ان شاء الله.